Salut من لبنان الأرز، حبيبتنا الكويت مشكورة على استضافتها لرئيس جمهوريتنا القائد العظيم جوزيف عون. طبعا الكويت هي منبع الكرم ورمز الكرم وحب الكرم، شمس الكرم هي الكويت، وحب الكويت بقلب سمارة رفيق الحريري لا يوصف. اصلا اهل الكويت بيعرفوا هيدا الشيء. مشكورة الكويت، وعلى امل انه نشوفكم متواجدين عنا بلبنان، ضيوف غاليين كتير على قلوبنا، بتنوروا مطار الشهيد رفيق الحريري. اهلا وسهلا بالكويت الغالية الحبيبة عنا بلبنان. وانا هلا رايحة ابدا نهاري ب coffee، طبعا يعني محبة الكويت. يعني انتم بتعرفوا انه انا ببلش نهاري مع الكويت، وعزيزة يا كويت فوق المعزة. فشفنا الاعلام اللبنانية عم بترفرف بقلب الكويت، حب كبير لدولة الكويت العظمى، والله يطول عمر سمو الأمير مشعل، والله لا يحرمني من آل صباح ومحبة آل صباح. الله يطول عمرك سمو الشيخ الأمير مشعل آل صباح، والله ما يحرمنا محبتكم يا أهل الكويت. يعني عن جد نحن فخورين بلبنان انه اجانا رئيس جمهورية مثل القائد العظيم جوزيف عون، حامل الأرزة وعم بجول فيها بكل دول العالم. فالكويت الحبيبة ناطرينكم بلبنان لحتى نقضي معكم أحلى صيف. وأنا هلا رح أبدأ نهاري بأحلى coffee. Salut، رايقة معي لدرجة إذا حدا سألني عن عمري بقول له الكويت عمري. I love you يا شمس الكرم الكويت.